صباح النور، صباح الورد، صباح الياسمين. مرحبا بكم حبيباتي في vlog جديد في قناتكم La Charmante. قبل ما نبدا بغيت نقول لكم صحة عيدكم وكل عام وانتم بالف خير، وربي يتقبل منا ومنكم ان شاء الله. نخليكم مع ال vlog قدام لا تشوفوا. ما تنساوش تابونيو في la chaîne وديروا j'aime وتبارطاجيوها مع صحاباتكم الى عجبتكم. هنايا كيما على بالكم كنا le deuxième jour تاع العيد، العيد الكبير. نضت قيس 9:30 هكا، حليت الطاقة directement وموراها destination la douche، ونروح directement la douche نغسل وجهي ب le gel nettoyant تاع فينوس، وموراها نبروسي mes dents dentifrice émail diamant تاع le charbon actif، هادي parfaite. وموراها نمسح وجهي وندير la crème hydratante تاع Qualiderm، ماشي toujours نديرها. ومورا ما غسلت وجهي نهود نشوف ماما، نصبح عليها، نحكي معاها شوية، نريح انا وياها، ومن بعد نجي نحوس على هذا المخلوق هذا، نلعب معاه شوية parce que الصباح غير نوض ليق نلعب مع القط تاعي، impossible impossible صباح بلا بيه. نلعب انا وياه، généralement نلقاه يا في الصالون يا في ال jardin. Je préfère نلقاه في الصالون ماشي في ال jardin، parce que لا فات فيه خرج لل jardin يولي catastrophe بالتراب. نلعب معاه يهبلني كيما كنتو تشوفوا راه داير حاله، فوتو un moment كيما هكا في رحبه. يا ساي احنا فتو لهنا بلاصتها. و directement من مور ما لعبنا نوض نشرب القهوة تاعي وكاس ما تاع الصباح obligé. ومور ما تقهويت نوض directement le ménage، parce que كيما على بالكم اليوم c'est le deuxième jour تاع العيد. نوض directement للصالون، نحل الطاقة نبدا به هو الاول en cas où يجي كاش ضيف ولا. حلي الطاقة نسقم le salon bien، نمسح la poussière، parce que كي يكونوا عندك العيد نهار الاول حنا يجو كاع la famille عندنا نعيدو ensemble، تما غدوه الدار تكون شوية نمسحو les tables. وموراها directement رحت la chambre تاع ماما، مسحت هاد la table تاع la télé. ال meuble noir واعر بزاف، تبان فيه بالخوف la poussière. موراها سيقت، bon صلحت من بعد سيقت، obligé نصلحو باش يقلع كاع الغبرة، ومن بعد نسيقو باش تقعد الارض نقية. موراها هاو le salon كيفاش ولا ال résultat. درت له désodorisant، هاد le désodorisant magnifique، يخلي لك ريحه وتقعد. اللي يعجبني ce que يقعد يندار في الفراش، في les tapis، في الماريو، في القش، ويندار même في les rideaux. دوك نوريه لكم. سموه Odoris، هذا هو فيه 750 مليلتر، هذا غير شوفوا ما تندموش عليه. وشاركتكم معطر الجو تاع المراحيض L'Orage، هذا البارفان تاع eau de Cologne شوية، بصح خاطر جاي نسي نوع واحد اخر. Bon directement مور اللي كملنا ال ménage، انا وجدت la table وماما راهي توجدلنا في الفطور، ربي يخليها لي. مولف بابا الله يرحمه هو اللي يشوي لنا، ربي يرحمه ويرحم جميع موتى المسلمين. نفطروا ونريحوا شوية parce que vraiment عيينا. مور ما فطرنا وغسلنا ماعين من الصوالح، كانت 3:30، طلعت رقدت شوية، نوت 4:30. كيما كتشوفوا المسيو راه عاد راقد، خليته هو درت القهوة parce que جات عندنا خالتي، ريحنا قصرنا شوية. وهنا حبيباتي كانت 10 تاع الليل، دوشت ولبست mon pyjama، ما صورتكمش في الحشيه parce que ما كنتش وحدي، ما كنتش à l'aise. وهنا لحقنا la fin تاع ال vlog، ما بقى لي نقول لكم غير تهلاو في روحكم، à la prochaine fois ان شاء الله، bye bye.